شباب، اليوم عندنا الاخ والحبيب الغالي والمنتخب الطيبين، جزاهم الله الف خير. طبعا السيد جلال سيدنا وتاج روسنا، هم رفعوا راس العمارة بدون ما سميها، كابتن عباس، الكابتن الاخ علي يوسف. علي يوسف. علي يوسف، جزاه الله الف خير. وبعد هذا معروف محبوب الجماهير، يعني الكل يقول راح افتح روضه، يعني كل الاطفال تحبني. عندك الساعة ليش تبيعها؟ لا، ما كنت. بالنقد. نعم. عمي. هاي لي. ساعة السيد هاي عندك أمانة الله، هاي 10 دفاتر هسه ادفع لك اياها. والله بالمليار. عمي، قسما بالقرآن انا ابو حوراء ومعروف عني، هسه حاليا الك وصل 20 دفتر نقد. لا. ها. هاي هدية. حتى انت تعرف بهاي الامور. والله ما إيه. أدري. هدية ما أنت تعرف تدري. بهاي الامور يعني. سيد جلال، تعال دنا يمنا. لا، الهدية لا. يجون هذا هنا. الرمز السيد، هذا الرمز السيد، هذا هو ابو للعراق. اكيد. أمانة. فبعد الهدية من عنده صعب تنباع. فهاي الهدية مالته. يزعل. شردناها. يزعل سيد. عم ردناها للبركة. هي بركة بعد يم. بركة بيت. البركة من فوق. الله يحفظك. هو يعرف انك تجيب شو اسمه؟ انت يعرف تدري ابنه شو اسمه الكبير؟ ابن. ابني؟ نعم. ابني اسمه سيد مقتدى محمد. ما شاء الله. بالجنسية. تريد الساعة. ورد الساعة ويا عم شكل لابس الساعة يا هو، ها؟ لابسه سيد مقتدى محمد، شو تقول؟ لا. عم ما ابي مجال كلش. ما لابسها هو. جماهيرنا، هذا رجل ما بي مجال، قافل كلش قافل. الله يوفقك ان شاء الله، يوفق كل الجماهير وكل العراقيين ان شاء الله. ليش هذا صار هذا السعر مالته؟ لانه وطني. السيد وطني. في اليوم الانسان الوطني حتى من يمشي على الارض الله يبارك بمشيته. صح. اليوم الانسان الوطني وعنده حب الوطنه ويدفع ثمن حياته من اجل الوطن، هذا الله يبارك به والله يوفقه. فسيد مقتدى الصدر من بيت مضحي، من بيت ضحى لهذا العراق. هل تشوف حب السيد شيء يعني عاطفي، حب السيد شيء عقائدي. يعني السيد مشى على منهج السيد الولد، السيد الشهيد قدس الله نفسه الزكي. فشوف هسه انت كل شيء اللي يقضى السيد يصير له سعر. فانا شو اقول للسياسيين؟ منا من ينطوق اقول لهم عمي خلينا نقلد السيد، دخلوا بقلوبنا، صيروا وطنيين حقيقيين، وان شاء الله اكو انا اشوف سياسيين وطنيين حقيقيين، وخلونا ندعم دولتنا وندعم كل واحد شريف يحكم هذا البلد يدور مصلحة البلد. عم انا من هاي اول مرة احكيها، امانه الله شكو انسان يدعم هذا البلد احنا نصير خدمة له، بس خلينا ننتعش هذا البلد. يستاهل. تعبنا والله، تعبنا يعني تعب العراق، يعني من دون البلدان العراق تعب يدور على الانسان اللي حكمه شريف، وان شاء الله نشوف امل بهاي الحكومة ونشوف امل بكل الحكومات اللي تجينا بقوة الله واهل البيت. ان شاء الله، ان شاء الله. ودعاكم تم مستجاب بعد من دعا امجد عطوان سجلنا قبل، مو صح ولا لا؟ سجل كابتن علي عبد. ها حق الكابتن، الكابتن سجل، والله يوفقكم ان شاء الله بحق محمد وال محمد.